سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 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 رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين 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 رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين
رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه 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 أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه
Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh. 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 Astaghfirullah Rabbi min kulli dhanbin wa atubu ilayh.